أخي قد سرت من يديك الدماء، أبات أن تشل بقيد الإماء، سترفع قربانا للسماء، مخاطبة بوسام الخلود، مخاطبة بوسام الخلود. أخي هل تراك سئمت الكفاح، وألقيت عن كاهليك السلاح، فمن للضحايا يواسي الجراح، ويرفع راياتها من جديد، ويرفع راياتها من جديد. أخي إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواسي، قد أنسى